بطولة كأس العرب التي سوف تبدأ بعد أسابيع قليلة. إذا أنت لا تعرف شيء عن هذه البطولة، ومثلا كنت من مشجعين 2030 ولا تعرف ما هي البطولة وما هو نظامها، هل سوف تعود للنسخة الأولى ومتابعة البطولة منذ البداية منذ عام 1963 إلى عام 2025 وطول المباراة ساعتان؟ لا، بل سوف تتابع اختصار البطولة في بضع دقائق. معكم أوس من قناة أوس HDX. دعونا نبدأ. كأس العرب هي بطولة كرة قدم تقام بين المنتخبات العربية في آسيا وأفريقيا. ينظمها الاتحاد الدولي لكرة القدم فيفا بالتعاون مع اتحاد العرب لكرة القدم في نسخ معينة. تهدف البطولة إلى جمع المنتخبات العربية في منافسة رسمية وتعزيز مستوى كرة القدم في المنطقة. أول نسخة أقيمت عام 1963 في لبنان، وآخر نسخة أقيمت عام 2021 في قطر تنظيم الفيفا. لم تنظم بشكل منتظم بسبب الظروف السياسية والاقتصادية والتنظيمية. أكثر المنتخبات فوزا بالألقاب وهم: رقم 6 المغرب لقب 1، رقم 5 تونس لقب 1، رقم 4 الجزائر لقب 1، رقم 3 مصر لقب 1، رقم 2 السعودية لقبين، ورقم 1 هي العراق 4 ألقاب في بطولة كأس العرب. جميع نسخ البطولة: النسخة الأولى في لبنان عام 1963 والفائز تونس، النسخة الثانية الكويت عام 1964 والفائز العراق، النسخة الثالثة العراق عام 1966 والفائز العراق، النسخة الرابعة السعودية عام 1985 والفائز العراق، النسخة الخامسة الأردن عام 1988 والفائز العراق، النسخة السادسة سوريا عام 1992 والفائز مصر، النسخة السابعة قطر عام 1998 والفائز السعودية، النسخة الثامنة الكويت عام 2002 والفائز المملكة العربية السعودية، النسخة التاسعة السعودية عام 2012 والفائز المغرب، النسخة العاشرة قطر 2021 والفائز الجزائر. مصلحة المنتخب الفلسطيني. العماني وصل يوسف حنوة، كورة والهدف الأول. لاحظ الكرة من الجهة اليمنى. شوف لاحظ وتابع معاي. والكرة الخطيرة تنقل هذه الكرة من الجانب الأيمن، الكرة ما زالت قائمة. زلل ويتم نسخة 2021 كانت النسخة الأقوى تنظيميا لأنها كانت تحت إشراف فيفا وأقيمت في ملاعب كأس العالم. البطل الجزائر، الوصيف تونس، المركز الثالث قطر، المركز الرابع مصر. البطولة كان يختلف بحسب النسخة، لكن غالبا كان يتكون من مجموعة واحدة، خروج المغلوب وبعدين النهائي. وفي نسخة 2021 كان هناك 16 منتخب، 4 مجموعات، تأهل الأول والثاني وخروج المغلوب. ملاعب نسخة 2021 والتي هي نفسها ملاعب كأس العالم 2022: استاد البيت، استاد الجنوب، استاد أحمد بن علي، استاد خليفة، استاد الثمامة، واستاد المدينة التعليمية، واستاد 974. جوائز نسخة 2021: أفضل لاعب يوسف البليلي، الهداف سيف الدين الجزيري، أفضل حارس رايس مبلول. أهمية البطولة:
تعتبر أقوى بطولة رسمية تجمع المنتخبات العربية، تساعد المنتخبات على الاحتكاك والمنافسة، تقدم فرصة لاكتشاف لاعبين جدد. نسخة 2021 كانت تجربة قوية قبل كأس العالم 2022. ملخص سريع: عدد النسخ 10 نسخ. أكثر بطل فاز العراق 4 مرات. آخر بطل الجزائر 2021. أطول توقف كان من عام 1966 إلى عام 1985. هذا هو اختصار كأس العرب. كان هذا كل شيء لهذا اليوم. كان معكم أوس من قناة أوس إكس. نراكم في الفيديو المقبل.